هذه واحد الدعوة المتتبعين ديال قناة ام شروق في البادية، الله يحفظهم والله يسترهم والله يعطيهم ما تمناو، لا يحرمهم من هذا المكان الطاهر يا رب العالمين. وتحية للجميع من مكة المكرمة. هذه واحد الدعوة من مكة المكرمة الأم شروق، صاحبة قناة أم شروق في البادية. اللهم أسعدها في الدنيا والآخرة، وفرج همها، ونفس كربتها، واشف أمراضها. اللهم يا رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما ولا يبقي ألما. وأصلح لها أولادها، واحفظ لها والديها بما حفظت به الذكر الحكيم، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة ان شاء الله. عندي هنايا ال force البنات، غندير غير شوية، كمية صغيره. كيف رانا حنا كنديروهم دائما. هانتوما عندي هنايا بنات حبه حلاوة والنافع والجنجلان، نتوما كلشي نديرو مع بعضياتو. غندير خميره معجونه باش يخمر لينا، اكيد باش يخمر لينا القريشله ديالنا. وغندير البنات واحد vanille، هاي نشوفو نتوما البنات، غندير واحد vanille حتى هو. غندير البنات هانتوما الزبدة، جوج تقريبا، 2 معالق ديال الزبده. هانتوما ها الاولى، ها الثانيه. كيجي لنا البنات هكا القريشلات خفافين سفنجيين كيحمقوا. بسم الله. صافي، وغادي نديرو شوية ديال السكر ولا العسل، نتوما البنات على حسب الذوق اللي بغيتو. الحمد لله جابوا. يا السكر يا العسل. انا ندير شوية ديال السكر. صافي، ونعجنو القريشلات ديالنا عادي هادشي مع بعضياتو. انا البنات ما كنديرش البيض هكايا في القريشلات، ما كيعجبنيش البيض. من غير ال vanille وهاد الزبيده هادي كتعطيهم واحد القوام غزال، surtout الزبدة هادي كتعطيهم القريشلات كيجيو ما مفشفشين من الداخل، كيجيو غزالين. ايوا خوتي، درتو نتوما شي مسمنات، درتو شي قريشلات ان شاء الله. انايا مر هذا الفيديو هذا ندير ثاني، يعني ضروري ندير مسمنات هكذا. وصافي البنات، غادي نجمعو نديركم مزيان عادي، كنجمعو بحال اللي كنعجنو اي حاجة. صدقوا لي البنات كيجيو رائعين خطيرين كيجيو، هانتوما تشوفوا. غنديرهم البنات هكايا في نيشان في الطبيصل ديال الفران، غندهنو ونقطعهم فيه مع نيشان، وكيخمروا ليا في الطبيصل ديال الفران، وكنديرهم صغيورين، نديرهم يطيبوا نيشان، كيجيو فنين، كيجيو خطيرين البنات. صافي البنات، غنبقى ندير واحد العجينة ديالي حتى تجمع ان شاء الله. وكيجيو البنات احسن من الحليب، يعني اللي كيدير قريشلات هكا بالحليب، هادو كيجيو خفافين على ديال الحليب بزاف، كيجيو رائعين. هانتوما البنات، من بعد ما طلقت العجينة ديالي مزيان، خليتها شوية مطلوقه. دابا البنات غادي ندير لها، ندخل فيها شوية ديال الزيت بحال هكايا باش تجمع لي العجينة تولي رطبه وملسه. نسيت البنات هكايا القوام ديال العجينة ديالي، شفتوا رطاب، يعني رطيطب ما قاصحش. هانتوما العجينة هي هذيك، كنحاول ندخل فيها شوية ديال الزيت هكذا ونخليها باش ترتاح، باش العجينة ديالنا كتولي ملسه ونفس الوقت ما كتلصقش لينا. صافي دابا نخليها هكا تخمر ان شاء الله، غنغطيها ب كاين فوقها. هكذا ونخليها هنا ونزيد ندير عليها واحد المنديل هنا من الفوق ونخليها البنات حتى تخمر ونرجع معكم ان شاء الله نشكلوها مع بعضياتنا. هانتوما البنات، العجينة ديالي خمرات البنات، هانتوما القريشات ديالنا خمروا هانتوما البنات. شوفوا تبارك الله، شوفوا الطعم، الحجم ديالها. دابا البنات غادي نديرها في الطبيصلات. عندي هنا اللاطه، دابا البنات غادي ندهن غير شوية اللاطه هكايا بالزيت. لحقاش نديرهم هنايا فيها بحال غادي يرجعوا يخمروا الخميره الثانية في اللاطه. ضروري ندهنها باش ما يلصقوش ليا. ولا عندكم papier cuisson ديروا papier cuisson، انا ما عنديش، ندير غير ندهن اللاطه بالزيت وصافي ونديرهم. كيلصقوا ما حتى شي حاجة، غادي نديرو الزيت ما باش يلصقوا كاع. كنخليهم البنات، كنقطعهم ونديرهم هنايا كيرجعوا بحال يخمروا الخميره الثانية، فهمتوا؟ صافي البنات، هانتوما ما نخوي منها لا ولا حتى شي حاجة، نبقى نهز ونحط. هانتوما كنحاول نهزو غير هكذا. كيجيو البنات بحال هادوك اللي كيتباعوا في ال pâtisserie ولا في المخبازات، كيجيو واقفين وطالعين. هانتوما نحاولوا نديروهم هكا في اللاطه، نضغطوا عليهم شوية صافي، وكنبقاو البنات على هاد العملية. كندهن يدي بالزيت ونقطع ونحط، كنحاول نقادها من تحت، كنشد نقاده ونقرص هكا ونحيد، كتجي معوضه. يا سلام. هانتوما كنقرصها شوية، كنضغط عليها غير واحد شوية كيفاش هانتوما كنقرصهمش بزاف باش كيجيو هكاك شوية منفوخين، كيجيو بحال هادوك ديال اللي كيتباعوا في pâtisserie. هانتوما البنات من بعد ما ساليتهم كاملين درت هكا الصينية البنات، هاد الصينية هكا الفطور ان شاء الله. دابا البنات انا كنصوبهم نهار 3. دابا البنات نضغط عليهم غير شوية باش هكا منين يخمروا يجيو في الحجم ديالهم هو هذاك، ما يجيوش غلاضين بزاف. غنضغط عليهم غير شوية ونخليهم البنات يخمروا هنايا في اللاطه وصافي. من يخمروا ندهنهم ونديروهم في الفران يطيبوا ان شاء الله. كنضغط عليهم اللاطه هكا غير ضغطه صغيرة باش كيجيو مزيونين. فاش البنات يخمروا ما يجيوش هكاك معجنين من الداخل ولا شي حاجة، ملي كدير لهم هكا دغيا كيجيو في الخميره هما هادوك كيجيو يا سلام. هانتوما هانتوما البنات صافي. دابا صافي البنات غادي نخليهم هكا يخمروا حتى ان شاء الله. كنتوما البنات شفتوا صوري خاطر الكاميرا كتبينهم شوية كبارين، هما راهم صغيرين وفي القياس ديالهم هما هادو. دابا ملي غادي نخليهم يخمروا مرة ثانية هكا في اللاط باش غير يخمروا، une fois كنديرهم في سميتو في الفران يطيبوا. الحجم ديالهم جاو مزيونين من الداخل هكا عامرين بحبه حلاوة وجوج ونافع. هذا ما كان. هانتوما البنات كما كتشوفوا القريشلات ديالي خمروا تبارك الله. دابا البنات غندير هنا بيضة باش غادي ندهنهم الفران. انا شعلته البنات كيسخن باش نديرهم ان شاء الله يطيبوا. ندير البنات شوية ديال الخل على حسب الريحة ديال البيض. صافي نحط هادشي مع بعض. غادي نضرب هاد البيض مع الخل مزيان. البنات غندهنو القريصات ديالنا كاملين مزيان. حاولوا غير بشوية باش ما نضغطوش عليهم يرجعوا يهبطوا ولا شي حاجة، باش كيبقاو لينا عاليين بحال هكا. دهنوهم مع الجناب وكلشي مزيان. طبعا البنات كيسخن الا شربتو ملي كيسخن صافي نديرو القريصه ديالي كيطيبو من الفوق، نديرهم من الفوق حتى يشدو راسهم يطيبو، ردوهم تحت يتحمروا. ايوا نحضرهم شوية، نحاول نديرهم كاملين مزيان مزيان. صافي البنات نديرهم شوية ديال الدجاج من الفوق. كندير البنات كيعجبني فيهم الدجاج من الفوق بزاف باش كيجي اصلا المذاق ديالهم مزيون هكا بالدجاج. صافي كنحاول نقدمهم هكا الدجاج كاملين. ايوا صافي دابا نديرهم في الفران. هانتوما الحبايب ديالي القريشلات جاو يا البنات كيحمقوا. شوفوا شوفوا ما شاء الله. شوفوا هانتوما البنات دابا تبارك الله مع خمرو هنايا ومع داروا درسهم في الفران تلاصقوا مع بعضياتهم. هانتوما شوف جاو قطنيين، شوف فنين فنين. هانتوما كلهم هانتوما. ماما هانتوما البنات جاو كيحمقوا، جاو كاملين غزالين تبارك الله شحال فتيين. هانتوما شوف غير شتي يدك. شوفوا البنات كيفاش جاو، شوفوا هانتوما البنات شوفوا كيفاش جاو، شوفوا كيفاش رطبين. هانتوما شوفوا تبارك الله. شوفوا نحلهم معكم من داخل، شوفوا كيفاش جاو كاملين بينا. واو جاو كيحمقوا. هانتوما ما غلاضينش البنات بزاف وما رقاقين، جايين هما هادوك. شفتوا البنات كيفاش جاو، هانتوما كيحمقوا كيحمقوا، جاو غزالين. شوفوا كيفاش قطنين من الداخل، شوفوا كيفاش دايرين. هانتوما هانتوما غنطلقها يعني كتنفخوا كيرجعوا كي كانوا باش تعرفوهم بان راهم ناجحين وجاو فتيين. هانتوما كتشوفوا، شوفوا الجليده ديالهم هذاك الرطيب ديالهم، شوفوا شوفوا بحال ديال المخابز نيشان. صافي دابا غادي نديروهم في الطبيسي، غادي نحيدهم. هادو هما القريشات اللي شاركت معكم البنات، جاو غزالين غير جربوهم البنات. اللي ما كتقولهمش القراش اللي هكا رطيطبين كيجيوهم هكايا مهجنين من الداخل ولا شفتوا هادو. نتوما كتشوفوا البنات هانتوما غزالين غزالين جاو. انا كنشد فيهم البنات هانتوما من التحت واحد القطني واحد النعومه فيهم من التحت، يا سلام. وهادو هما الشكل النهائي ديال القريشلات ديالنا. وصفه هانتوما ساهله وبسيطة ودغيا كيوجدوا وبلا ما تحتاجوا عاد تخمروهم وترجعوا تعاودوا تخمروهم وهذا، يعني ساهلين وبساطين وناجحين 100%. المهم الحبيب تتقولوا لي كيفاش جاوكم القريشلات ديالي، وانا بعدا نتوما كيفاش كتشوفوا ما شاء الله والله العظيم جاو غزالين. هانتوما. ورطيطبين واحد نقول لكم شي الا ما جربتوهمش ما تعرفوش القوام ديالهم. هانتوما شوفوا كي الشحمه جاو رطيطبين ما شاء الله. هانتوما ما تنساوش الحبايب ديالي ديروا like و commentaire وتشجيع القناه، واللي ما دايرش subscribe يدير subscribe. وشكرا لكم، مع السلامة الحبايب ديالي، الفيديو قادم ان شاء الله. تهلاو في راسكم، يلا تهلاو في راسكم الحبايب ديالي، الفيديو قادم ان شاء الله.